طبعا هذا صديقي شباب، راح انزل عليه هسه واريد اطشر له عرضه لان مو ادمي، فخلي الكل تسمع. انا مية شخص في زمان حافظ روحك كارثة، بشر عرف المكان تتحداني وشمر علي على الموت الجدية. الكرت الصداقة قوم روحك يا بنتية، اسمي بقى فوق وين فوق عليك الحمار، ويتحداني راح وما صار كله غبار. كيف حسون من العير يدخل لك جنيه، تحلم توصل مستوى يطلع له بدني. شوف حالك وشوف حالي اني وانت وين، حرامات نزلت عليك راح تشتهر في كل الزين. عمتك وخالتك يا ابن العرمة، تجي شمر بالكاس ولحظة وجاب ماي. اني كارثة وكل يعرف داعشنا كما تبني، جني انت بقد العير تالي وقت تجي تهددني. طلبت مني تحديثات واني حبتك يا ابن العير، تو شوف الحداق من يصير كبير. تعاركوا وياي على مود بنية، وهاي سالفة غبية تقول لي منو علمك على الشات، وانت تجي تلزق بيا ولا تجي تشوفك تبقى تبعد عن الناس وطلع تكسي، وانت كلك بقد قوطية البيبسي. تجي تطلب مني تحدي وعوف التحدي، تعال على الزد يا ابن الغبي. تغلط علي بالشات واني شخصك الحساس، تقطع حق ودور منه يا بزاز. عمت عيني القوة هي تصيب بها لهوة، تجي تحط راسك براسي واني يا شخص القوة. لا تقول عني مغرور، لا اني شمك على الحدود، حط طزق الدود واشعل لك البارود. اللي توي مثلك يحلم يوصل كارت الملك، دير مالك مني لا ادخل بتحشي عندي. جيت لك اوكي التفت، خليتك تمشي بالشارع وبيا ما تندق. لك اني كارت الملك اسمي بقى على سكوت غلطك، دير بالك مني تحط قنظرة علقك وانت بعد ما تندق. بس يا عدك هاجني لك صار كم مرة شفص وياي بالحكي، يقول لي انا جبتك الشات وما اعرف شنو. لك لو ما انا جبتك الشات على رقم نبلاء وعلمتك على السوبر، واذا تتذكر هم من الشات زيكو خلي اذكرك. لك اقول اوضحك لما شي تقعد عندك شو تسوي انت بالقاعة، واقدر ادخل القاعة من مال لا خطية ما داعي افضحها. شباب يعني اكو مختصر مفيد، كان يقعد على النت يباع شكلي، والموقع هذا شاهد مال اكثر 2000. جبت الشال زيكو على اساس احط راسه اخلي راسه يصير يعني فشي وهاي يصير براسه خير يعني، وارجع يسيك براسي براس حمو القلايب. وعلى فكرة الشباب طبعا هذا هو صديقي وانا شايفه طالع وياه، طبعا هذا راب خاص حمو القلايب تاج راسك. وقاها يعرضون عز اصدقائي فيودون عليه، بس هو مو العتب مو عليه، العتب يعني على الفلودو عليه، هم جماعتي المفروض يقول لا. المهم ما طلعت بالحكي، انا سابق وان جيت بالراب مال قوة، بالراب حطك بعيني وشيك على راسك، داخل الراب ما حد واقف بوجهي، انيك امك تصلح ما تحكي ولا حقك. واقول كلمة اخيرة، مرة الاخرى تتلزق ببيكي سوبر بالسكارة، لان كلهم خوات قحط، واذا تلزقت بيهم راح يصير كتلك عم الشعب بالشارع. خوش وفوقها مسوي group اسمه هاكو مدري شنو، وبي ثلاث اصناف اللي هم ما ادري اعددهم، لا عفوا ما ادري اعددهم. المهم دير بالك احكي ذاك مرة اقول لك يلا peace out motherfucker برا.